اخيرا يا جماعه، اخيرا جبت الوان كريولا. انتوا مش متخيلين انا بقالي قد ايه بدور عليها. الوان كريولا اللي بتتباع في الدولار ستور والحاجات دي ب$1 واحيانا $2. طبعا احنا ملناش دعوه بالكلام ده، بس اخيرا جبتها وهجربها. يا مساء الكفله. الالوان زي ما انتوا شايفين هم 12 لون واشبل، اسمها سوبر تيبس. هتلاقوا في ظهر العلبه اللي هي مكتوب عليها ميد ان ايطالي. على طول فتحت العلبه وشكل القلم زي ما انتوا شايفين، ومكتوب عليه برضو سوبر تيبس من كريولا. بعدين فتحت اول قلم وزي ما انتوا شايفين السن بتاعه عريض والطرف بتاعه كده مدبب او ليه بوز، عشان نقدر ان احنا نستخدم القلم دوت كسن تخين وسن رفيع في نفس الوقت. على طول جربته وهوريكم على الكراسه بتاعتي، وهستخدم سكتش 220 جرام. على طول جربت الالوان تحفه جدا، البيجمنت بتاعها رهيب يا جماعه. بس جيت عند اللون التركواز واكتشفت ان هو ما بيشتغلش وما فيش جواه لون. السن نفسه حتى كمان لونه شفاف فاضي. كنت معتقده ان مثلا ينفع ندمج بيه او حاجه، بس مش عارفه، ممكن تكون دي عيب صناعه صادف معايا في العلبه بتاعتي اللي انا جبتها وجربتها. مش عارفه، بس لو حد جربها واستخدم الالوان كلها يا ريت يقول لنا هل هي دايما بيكون فيها قلم ناقص كده ولا دي مشكله فرديه. بعدين قلبت ظهر الورقه، طبعا مفيش اي طباعه، مفيش اي حاجه شافه. وانا اقدر اقول لكم ان كمان السكتشات الكانسون اللي هي 150 جرام برضه هتبقى كويسه عليها، لان الالوان الفلوماستر ما بيبقاش البيجمنت بتاعها تقيل قوي زي الالوان الماركر.